السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في عنا جهازين من أقوى الأجهزة، وطبعا هذا الفيديو هيكون من أوائل الفيديوهات على اليوتيوب، يكون فيديو واحد يوتيوبر عربي بيقدم محتوى جاب هدول الموبايلات وشرح عنهم. الآن بدنا نيجي نعمل عملية إيش؟ عملية نظرة أولى ونشوف الأجهزة هذه شو وضعها. عندنا جهاز البوكو اكس 8 برو واكس 8 برو ماكس. أول مرة البوكو يعمل برو ماكس، كان عندنا اكس 7 اكس 7 برو، فبالتالي البرو ماكس هذا يعني في جهاز أطلقوه في الصين اسمه ريدمي تيربو 5 ماكس، هو في الصين ولكن عالمي صار اسمه هيك. في كان جهاز صيني اسمه ريدمي تيربو 5 من غير ماكس، اللي هو جهاز البوكو اكس 8 برو عالميا. تمام، الان بدنا نعمل عمليه انبوكسنج ونشوف التفاصيل يا غاليين. بس حط اعجاب للفيديو عشان احنا بندفع مصاري، وانا بروح بدفع مصاري عشان اشتري الاجهزه، وبالاخر بروح ابيع الاجهزه هخسر فيها. فانت باللايك عوضني ورب العالمين بعوض الجميع. ورجعنا لكم من جديد، صلوا على النبي يا جماعه. جبنا الان الاكس 8 نعمل انبوكسنج، جبنا سكينه المطبخ عشان نفتح الاجهزه. اول ناس انتم تشوفوا الاجهزه هذه يا جماعه، انا وياكم مع بعض. انا ما شفتش ولا حاجه، طبعا رحت ادور على الوان يا جماعه، ما لقيتش غير اللون ايش، غير اللون الاسود. يعني خلاص لقيت اللون الاسود، قلت لا لازم اخذ اللون الاسود، بزال فيش غيره علشان نعمل الفيديو. لازم يعني انا بدي اعز جماهيري. اول حاجه يا جماعه دائما شاومي، يعني بتعرفين بحطوا كل حاجه. هي الدبوس من النوع الفخم، وهي بيت الحمايه مع الكتالوجات اللي ما حدش بيقراها. هاي بوكو يا معلمين. تمام، طلع. وين تعين سامسونج؟ وينهم؟ شاحن 100 واط 100 واط. ايوه تصور يا معلم. مالكم يا جماعه؟ وين سامسونج؟ سامسونج نايمه في اللالا. ونيجي يا جماعه الان البوكو اكس 8 برو ماكس. هذه النسخ اللي انتم شايفينها الان، نسخ ال 512 على 12. افتح يا سمسم. دبوس وكتيبات اللي محدش بيقرأها وبيت الحماية. هذا الاكس 8 برو وبرو ماكس، هذا أكبر، شايفين؟ هذا أكبر. وأيضا شاحن 100 واط، شايفين؟ هاي الحاجات الحلوة. دائما الشاحن الأصلي بيحافظ على الجهاز. تروح تشتري شاحن من برا، لما ما يحطوا لكاش الشركات زي سامسونج بتحطش ولا حاجة، تروح تشتري الشاحن وبدوك شاحن تجاري بتضر البطارية وبتقعد في واحد وتنتين. فهنا الشركة بتقول لك اشحن في هذا. يا جماعة هي المواصفات. هاي البرو ماكس فلاج شيب دايمنسيتي 9500 اس، وعندك الجهاز بطاريته 8500، 100 واط الشحن السلكي، 6.83 حجم الشاشة، 1.5 كي، 120 هرتز اموليد، حاجة مرتبة، 50 ميجا بكسل الكاميرا الأساسية. عندك هنا الجهاز الثاني اللي برو فلاج شيب اللي هو دايمنسيتي 8500 الترا، طبعا معالج فلاج شيب، 100 واط شحن جهاز السلكي، وعندك هنا البطارية 6500. إذا هنا في هنا 8500، هنا 6500. في فرق بين الاثنين، طبعا في فرق. في النسخ الصينية هذا كان 9000. دلوقتي يا جماعة هذا 8500، في الهند أطلقوه 9000 كمان. وهنا الشاشة 6.59 أموليد 1.5 كي، والكاميرا الأساسية 50. خلينا نفتح الأجهزة. بسم الله. شايفين يا جماعة هاي الألوان؟ الأسود تاع البرو ماكس بيختلف عن الأسود اللي موجود على البرو. هنا بتحسه أسود هيك داكن على الآخر، لكن هنا لا بيختلف. طبعا هو مش لامع كويس، اللي هو مش لامع أصلا، كان غلبنا في التصوير. شايفين فيه عندنا كاميرتين طلعوا. في عندنا هنا الفلاش، شايفين شكله كيف؟ هذا الفلاش كيف شكله؟ شايفين كيف التصميم زي بعض تقريبا، ولكن حجم الشاشة هنا يختلف. هنا صغير هنا كبير، 6.83 6.59. شايفين كيف؟ هذا أصغر البرو وهذا أكبر. يعني لو حطينا الجهازين على بعض زي ما انتم شايفين، شايفين في العرض والطول يختلف. في العرض والطول في اختلاف. الجهازين بركب لهم شريحتين بدون كرت ميموري، نفس الشيء.
لو اجينا بدلنا الدروج للاثنين، هذا هنا وهذا هنا، بينفع عادي جدا. ايوه بينفع. طلعوا في الجانب الايمن زر الطاقه ورفع وخفض الصوت. شايفين زر الطاقه كيف لونه جاي هيك اطاره على حمار. وعندنا هنا في الاسفل الشحن والسماعه الاساسيه والمايك الاساسي. وعندنا فوق السماعه الثانيه بالنسبه للبرو ماكس، ولكن هنا جهاز البرو السماعه الثانيه هتكون من نفس سماعه المكالمات لانهم الاثنين ستيريو سبيكر. في عندي سؤال يا جماعه، مين شكله احلى؟ وهل انك بتفضل الشاشه الكبيره ولا الشاشه الاصغر؟ للي بيسال، الاجهزه فيش فيها اي انحناءات لا في الوجه ولا الظهر. في ملاحظه هنا يا جماعه قويه جدا، انت لما تيجي تشتري الاجهزه، اي اجهزه من شاومي بتشتريها نسخ عالميه، بيجي واحد يقول لك بدي تطبيق اتصال شاومي. اذا بدك تحصل على تطبيق اتصال شاومي بهذه الطريقه، بتحصل على تطبيق اتصال شاومي اذا انت كنت شاري جهاز جديد، وحتى لو كنت شاري جهاز قديما ايضا هتحصل على تطبيق اتصال شاومي. الان خلال هذا الفيديو بالمره خلينا نعمل عمليه الحصول على تطبيق اتصال شاومي. وانت عارفين تطبيق اتصال شاومي فيه تسجيل مكالمات بدون اعلام الطرف الاخر، وفي ميزات ممتازه جدا، وانا بستخدمه على جهازي ال 15 تي برو. ما كان موجود عليه لكن الان هي موجود عليه في ال 15 تي برو، جهاز الشخص الان موجود. هي موجود تطبيق اتصال شاومي. وفي تطبيق اتصال شاومي ميزه انا بحبها كثير، معاوده الاتصال آليا. يعني انا اتصلت على واحد وكان مشغول مثلا او مش قادر يمسك الخط، بضله لحاله يحاول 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 لما يجيب لك اياه يقول لك الو. هذا كويس كثير حتى للتجار اللي بدينوا الناس واللي عليهم الديون عشان يرد عليك دور، بدل ما ايش ما يردش عليك، لا بضل يرن عليه يرن عليه يرن عليه لما يمسك الخط ويرد عليك. هذه الميزه انا بستخدمها خاصه للناس اللي بدي منهم مصاري. الان يا جماعه معنا البرو ماكس والبرو، بدنا ندخل تطبيق اتصال شاومي عشان نحصل عليه الان لما نشتري جهاز جديد. حتى لو كان عندك الجهاز القديم، نيجي على السهم نختار اللغة العربية، التالي والدولة. الدولة هي السر، هنكتب هنا هونج. هي هونج كونج، هونج كونج هي الدولة يعني السر في هذا الموضوع، هونج كونج. هيو التالي ونزل تحت أوافق التالي. بعد هيك تخطي. جهاز البرو ماكس في اي سم، جهاز البرو فيش في اي سم، ما بيركب له اي سم. تخطي كله تخطي، مش هنفتح عليه انترنت ولا شيء. استخدام الموقع الجغرافي وقف لي اياها، هنا واقفة. ارسال بيانات التشخيص وقف لي اياها، قبول. الموقع الجغرافي وقف لي اياه، التحديثات التلقائية وقفها. هذا كله طبعا بنفعله لقدام، ما تقلقوش. الاعلانات ايقاف، تجربة المستخدم إيقاف. المزيد. وهنا أيضا إيقاف. التالي. في عندنا خط الميسانس، هذا أحسن خط بنختاره. ونيجي درجة تطبيقات أنا بدي أختار. وعندك الإيماءات، أنا بحب الإيماءات. ونظام أفقي، عرض التطبيقات في الخلفية. الآن بيجهز في النظام. تم ضبط الكل. وهنا ننزل لتحت هيك 100%، كله تمام. قبول. تمام. نضغط على تطبيق الاتصال وحصلنا على تطبيق اتصال شاومي. هاي معنا هو المشروع. تعال على الاعدادات. هاي الاعدادات، شبكة الهاتف تجي هي مثلا الاعدادات المتقدمة، معاودة الاتصال تلقائيا. اي نعم، تطبيق اتصال شاومي حصلنا عليه. وبالنسبة للرسائل اصلا بنقدر نحطه كمان الرسائل بشكل طبيعي جدا. وانا نزلته قبل هيك وعملنا تطبيق الرسائل في التحديثات اللي بننزلها اول باول. اذا الان احنا تقريبا نقدر نقول انه القينا نظرة على جهاز البرو ماكس والبرو، هذول الجهازين الراهبات. وان شاء الله سيكون لنا احداث كبرى ومعارك كبرى بينهم وبين هواتف اخرى. نلتقي في فيديو جديد. سلام يا غاليين.